السلام عليكم. واش راكم؟ مشى الصحة؟ راني عاود جيت باش نقصر شويه انا وياكم. حبيت نقول بك باللي اليوم كاين حال شباب صافي بليزير في باهي باسكو علاش نفوت الحق لابيو تاع قبل الحصاد دو بريفيرونس ما تصبش الشتا باش الخضره ما باسكو الخضره علاش كي تريح كي تكون تكبر وتنضج. لو كان تريح في الماء تخمات. دونك دو بريفيرونس لا بيريود لا بريفيري سما تاع الحصاد سي بيان entre novembre et janvier. مليحه في فيفير طيحهم فيها ميزور وبالعقل ما طيحش بزاف ما طيحش هذيك اللي القاويه هذيك اللي بالريح وكذا باسكو تفسد الزرع. فوالا باغ كونطخ كي تكون في لا بيريود تاع كي يكون مازال بدره مازال ناضجه مليح فوالا جو فولي دير كو بيش كنهضروا على الخضره وكذا القوت حاجه مليحه سي غراس على القوت. مقدرش واحد يبدا يخمع القوت، مقدرش يبدا يخمع الماكله، مقدرش يبدا يخاف كل ما يدخلش الماكله. سي بيان غيولي ريسبونسابل. وقداش تولي فريمون ريسبونسابل؟ tu deviens responsable vraiment. C'est une chose vraiment stratégique. نهار تبدا تحس بلي t'as besoin d'être responsable. Tu sens بلي tu as un certain pouvoir intérieur. Donc راك حاب تكسبريميه في le monde, في le monde extérieur. Donc d'une certaine manière tu veux être autoritaire, tu veux être كما يقولوا tu appliques ta force. هنا الانسان كما يقولوا يحس روحو بلي il devient vraiment un homme, ou il devient vraiment quelqu'un qui tu deviens vraiment quelqu'un qui sert la société. Tu travailles, tu es stable, راك تقدم حاجه لروحك والبلد تاعك والمجتمع تاعك. دونك كما قلت لكم واحد يكون عنده يحس روحو فريمون ريسبونسابل دان كوتي ويحب يكون ريسبونسابل ويولي فريمون ريسبونسابل سورتو كي تكون عنده اسره دونك الزواج. دونك لازم عليه دونك يتزوج كوا. بون الكوا يعيشوا كوكوبينا يعيشوا باكسيس وكذا. مي حنا لي ميزيلمون بوغ اتر ريسبونسابل دون فامي فو تكون ماري وتكون عندك دي زونفون. دونك لا شوز هادية تاع لو مارياج هادية اون الجيري كاين اون دوكترينمون توتال. وعلاش؟ باسكو دوك نتايا باغ اكزومبل تا انفي تو ماري بون واش لازم لك بلاصه وين تحط المراه تاعك، ولازم لك كانيت لازم لك شغل لازم لك شوي قوت، لازم لك مدخول ولازم لك كانيت كيفاش يقولوا لازم لك اون فورس انتيريور يعني كيليبر اون ستابيليتي مورال. تخرج تتزوج وانت ما عارفش روحك ما عارفش راك حاب تروح تجيب بنات الناس تنسخر بها ما تجيش. دونك il faut d'abord se stabiliser moralement. Donc quelqu'un devient mûr pour connaître باش يعرف الواجبات تاعو، سي connaître ses obligations. و d'un autre côté فوالا ويعرف الدين تاعو. يقول اوبليغاسيون سما كلش دينيا اجتماعيا قانونيا كلش ثقافيا. ممكن كنت عندك شويه ثقافه في الراس ممكن تعرف المال تخير الجور اللي تحب انت تكون قاري تكون كذا. Donc il y a une chose très très importante que je voulais dire, c'est que de préférence واحد سيفي يمشي على حسب المجتمع تاعو. ماشي مليح تتبع الهضره بزاف باسكو علاش يقولك نو خلاص ما نتزوج حتى ل 40 طون 45 حتى ندير التاويل حتى ندير كذا. نو شي با داكور سي فو. باسكو على بالكم بلي الخوف والخلعه هي اللي تخليك حتى ندير التاويل ندير 300 مليون ندير 400 مليون ايكونومي باش نتزوج كذا ونعيش الاز. كاش منها هادي انا باسكو لو مارياج بحد ذاته le plaisir qu'il y a dans le mariage c'est la stabilité et la stabilité هذه تاع le mariage elle consiste في la présence de la femme pour l'homme et la présence de l'homme pour la femme. C'est le bonheur. Et on mange un petit peu en fur et à mesure على حسب الصالح تاعنا. On n'est pas obligé d'être riche نطيو في السما.
واحد اللي عنده يقدر يدي موتو معاهم في دارهم يدي معاهم. باسكو انا جو بونس يقول لك كاين ناس يقول لك نو ما نتزوجش مع دارنا باسكو ديما تضارب مع مرتي تضارب مع اختي وانا نعيش في مشاكل. نو ماشي كاع الناس كيف كيف. باسكو علاش حنا نسمعوا لي بروبليم تاع الناس. On entend souvent les problèmes des gens, mais on n'entend pas le côté positif des gens. Ils ne racontent pas. Pourquoi? Parce que les gens appliquent le مثل اللي يقول vivre heureux, vivre caché. سما ديك واحد كيعيش هاني ما يقعجلكش، ما يعمرلكش القاع، ما يحلبكش باش ما تزاحموش في كاع لي دومين. La vie, vivre son bonheur, c'est une entreprise. C'est une gestion d'entreprise. Le quand t'as les autres, ils disent ou alors que c'est faux en réalité. Parce que si tout le monde vivait dans le bonheur, tu vivras dans le bonheur. Ou الناس يضلوا يشكوا يضلوا pour dire يعني franchement الناس شغل ينحيوا في العين. Donc نعاودو نرجعو للسوجي تاعنا. Je voulais dire une chose très très importante. Avant de se marier, bien sûr, il faut واحد يتبع واحد les lois. Les lois هادوما ils ont plus rapport مع l'éducation, ils ont plus rapport مع les principes fondamentaux de la vie religieuse et sociale. يعني قواعد اجتماعية ودينية كو مع الواقع راك عايش فيه. تقول لك نو لازم دي وحده شابه، لازم دي وحده حطه تلبس مليحه لا مود كذا، تهضر بزاف سامباتيك، عندها بزاف تجي في راسها. alors que le mariage c'est pas ça. Oui, le mariage c'est pas ça. وعلاش؟ parce que هادوك الحوايج c'est vraiment secondaire. Et si vous comprenez ça يعني خلاص فهمتوا كلش. حاجه باينه ما كاش. وشنو هي الحاجه لا امبورطونت avant de se marier؟ وشنو هما الخصائص وشنو الحاجه اللي تتبعها في المراه باش تتزوج؟ تسي تبحث كذا من تحوس تفهم وشنو واش لازم كيفاش نخير المراه دي. كا دي جون فريمون كي شيرش ما يعرفوش روحهم ويغست توجور في لانستابيليتي وتلقاهم فاشين كاع. نعاودو نقصرو في السوجي هذا دوك تو سويت بعد نعاودكم من اوتر فيديو باسكو هادي ديجا الحقا ما بيش الحقا. داكور ا تو سويت داكور.